رسميا محافظة ميسان فقيرة. هذا طبعا تصنيف حكومة، مو صاحب المنشور. صاحب المنشور رجال نقل خلص. تصنيف الحكومة صنفت محافظة ميسان ثالث أفقر محافظة بالعراق، وهذا التصنيف الفقيرة بين قوسين خلوها إلهم غاية بيها. محافظة ميسان مو فقيرة. البعض قالوا منكوبة، هم مو منكوبة. ليش يا ستار منكوبة؟ على شنو؟ الحمد لله. محافظة ميسان بالحقيقة مظلومة، واكو فرق يعني ما بين المظلوم والمنكوب والفقير. الفقير عايش على برود تلقاه، والعمل اللي يعمل ينتج ياكل منه وخلص، ما ينطي، ما عنده ثروات، ما عنده اموال، ياخذ ما ينطي. لذلك صنفونا هيك حتى يسكتونا، هاي الغاية منه. المنكوب لا، كان عايش بخير نعمة، وعنده ثروات وعنده أموال وأهله عايشين بخير، لكن طق الدهر، طق فد زلزال، طق فد غضب، وقفوا، وقف كل إنتاجاته، كل ثرواته وقفهن. فهنا نكب هذا المنكوب. المظلوم لا، عنده ثروات وعنده أموال وينتج وينطي، لكن مظلوم. هذا اللي جاي يصير عندنا، احنا ناس مظلومين. تصنيف الحكومة الثالث بالعراق مو صحيح، وفقير مو صحيح، ويضيفون الصندوق الأعمار مو صحيح. احنا ما نروح نجدي، محافظة ميسان تنطي ما تاخذ، بس هو الصوج بيمن سياسيين ما شاء الله. ثاني محافظة بالعراق من ناحية تصدير النفط، شلون الثانية من ناحية تصدير النفط وأخليها الثالث فقيرة، ثالث أفقر محافظة؟ ليش والبقية؟ خامس مدينة أو سادس مدينة بالعالم من ناحية تصدير النفط، منطقة حدودية وتعرفون عندها منفذ من غير بقية الخيرات. كل هاي ومحافظة ميسان تصنف فقيرة. السبب بنوابنا، بناسنا اللي تمثلنا، نواب، سياسيين، كلهم. رئيس الوزراء الحالي ابن محافظة ميسان، إذا ينكر ويقول أنا مو ابن محافظة ميسان فهم بارك الله بيك. الزاد والقعدة إلهن حوبة، كنت قاعد بمحافظة ميسان، خاف تنكرها. زين، التفت شوية إلهن، تاخذ من محافظة ميسان تعمر الغير، ومحافظة ميسان ايش وقت؟ هذا حقها، استحقاقها، ما جاي يتجد منكم. بس هي الصوج هم بسياسة. كم دورة بدورة برلمانية وناس راحت تمثلنا، 10 نواب يمثلون ميسان، وينهم؟ أقلها ماكو واحد بيهم يطالب، ماكو واحد بيهم يطالب. السكوت المن كرم من يمكم، كرم يعني تبينون انه انتم كرماء، تروحون معزبين للغير ومحافظتكم تعبانه. مو هاي هم الكم، هم ديرتكم، هم اهلكم، هم ناسكم، هم باكر ينتخبونكم. سقط صدام والنظام البائد لعنة الله عليه وراح، كيفنا قلنا هاي هي خلص، كانت المحافظ من غير ديرة، المجلس مدري ايش بيها، ماكو مجلس، هو محافظ وعسكري وخلص. قلنا من راح يسقط؟ راح محافظنا من يمنا، رئيس مجلسنا من يمنا، مجلس المحافظة من يمنا، مجلس النواب 10 من يمنا، نعمة يعني راح تصير بخير، المطالبات من كل مكان تصير. شو من ذاك اليوم لهذا اليوم رئيس الوزراء كان محافظ بميسان، الحمد لله، اللي بعده واللي بعده واللي بعده ولليوم وصلنا. وشنو الفائدة؟ محافظة ميسان تتصنف فقيرة. والله هاي لوحدها تحتاج لها وقفة. إذا عندكم غيرة السياسيين كلهم اللي يمثلون محافظة هاي يحتاج لها وقفة. محافظة ميسان الفقيرة، الفقير تعرفون شنو؟ ياخذ ما ينطي، خلوا ببالكم.